ها شايفين خرطوم الدول داخل المطار، داخل المطار. يعني الناس يقول لك قال لنا احنا شنو؟ يا اخي الناس المطار، المطار من داخل المطار خرطوم. كل صباح الليل الخميس يوم كم؟ يوم واحد صح؟ يوم واحد. يوم واحد، يوم 1/8 والله، يوم 1/8 الليل الخميس من داخل الخرطوم، من داخل مطار الخرطوم. وان شاء الله نحن قاعدين الرياض العامة الخرطوم، داخل الرياض العامة. عندك. الخرطوم. ان شاء الله. وشايفين الشبلي، شايفين الشبلي. بداية ولا؟ ها بداية، بداية من داخل مطار. الله اكبر، الله اكبر، من داخل الخرطوم. وان شاء الله زي ما قلنا لكم خلاص منتهي. اي حاجة منتهية. مبروك مبروك. هاي من داخل المطار. ونقول لكم ان شاء الله نصر قريب ان شاء الله باذن الله. وقدام وهاند يا شباب، وهاند، هاي هاند ان شاء الله. هاي شايفين من داخل. عارف اي مطار؟ اي مقاعد نحن والله العظيم جاهزين. اي مطار، عارف اي مطار؟ وان شاء الله هتشوفوا ان شاء الله عن قريب باذن الله العمل داخل المطار واي شيء. ونقول لكم شنو؟ شكرا جزيلا. وها شوف عندك حاجة للناس توصلها؟ والله بل ما متكم متكم فتك. ما حتى فوضى. اي مكان ما تقول لي ارفع لي بس ده. سجل اسمك. مطار وهناك عشان لا اجيك جوا بيتكم ذاك. ايوه الشبلي ده. هذا عامل لنا اوامر.